مرحبا بكم مرة أخرى. في الفيديو هذا باش نشوفو كيفاش ننستالو اون ماشين فيرتوال، باش نعملو كرياسيون نتاعها في وسط الفيرتوال بوكس، ومن بعد باش نحطو فيها لي زون نتاعها او اللي هو السيستم ديكسبلوطاسيون، ونشوف ونبدو في الانستالاسيون نتاعها في الفيديو اللي من بعدها. معناها نحنا تو باش نعمل كرياسيون تاع ماشين فيرتوال، بلغة أخرى باش نصنع عليها الرام الديسك دور الكذا كذا. نمشي نتيليشارجي اليوبنتو نتاعي خاطر نحنا نستحقوهم باش نخدمو لوبن ميتينغ. من بعد ما نتيليشارجوها في الفيديو اللي من بعدها باش نعمل فيديو كيفاش نانستالو سيستم ديكسبلوطاسيون بلغة أخرى، كيفاش نفرمتو اون ماشين فيرتوال. هيا مع بعضنا نشوفو كيفاش نصنعو. نجو نوفيل، اش باش نسموها باغ اكزومبل، نحنا باش نخدمو ماشين، باش نخدمو ان سيرفور دو اوبن ميتينغ، باش نسموها اوبن ميتينغ. نجمو نسموها باسمي، نجم نسميها نظير عادي. باهي نجي لهنا لوبن ميتينغ. وشني السيستم باش نخدم بيه؟ نحنا باش نخدمو باليوبنتو 18، دونك باش نحط لينكس اليوبنتو 64 بيت. لهنا حضرنا شني نوعية السيستم باش نصب فيه. نقر سويفون. الرام قداش نعطوه كرام باريت ميموار بلغة أخرى، الفيتيس نتاعو نتاع السرعة نتاعو. في الويندوز في اليوبنتو 18 الأكثرية يخدم بالدو رام، أرتاح شوية، دونك نمشي نعطيه دو رام. شوف الفيرتياليزاسيون، نحنا عندنا 4 في الأورديناتور، باش نعطوه دو. شو اللي يخدم البي سي هذا ياخذ دو وهذا دو. باش نعطي سويفون، باش نقولو عملي كرياسيون ديسك دور. كريي ان ديسك دور فيرتوال. كريي. شنو نوع ديسك دور؟ ديسك دور ايماج ديسك فيرتوال. هاي في دي. سويفون. لالوكاسيون ديناميك الوي. اش معناها؟ كنحطها فيكس، معناها باش نعطيه مثلا بار اكزومبل ستوكاج 10 جيجا، يوصل 10 جيجا يحبس، ما عادش يزيد حتى شيء. في الديناميك نجم نزيدو الاستيك، يعني هذه يخدم بها بار اكزومبل الكلاود الالاستيسيتي. تتعبى البلاصه نلصق له بلاصه اخرى، نلصق له ديسك دور اخر بلغه اخرى. الاستيك يكبر يوسع. لوفي نتاع الكوميك هذاك اللي يتمطط، جاي من الكلمه هذيك يتمطط معها الديسك دور. على ستوكاج نتاعو يستحق 5 في 5. باش نعطيه سويفون، باش نخلي له الديسك دور نتاعو 10 جيجا باهيين يكفونا، باش نعمل كرياسيون. لهنا توا صنعنا ماكينه فيها 2 جيجا دو رام، تقرا فيها ديسك دور فيه 10 جيجا، ورانا مش نصبو فيها ان سيستم يوبنتو. تا باش نمشو نشوفو منين باش نتيليشارجو اليوبنتو. دونك كالعادة ندخلو كان للسيت اوفيسيال. باش ندخل سيت اليوبنتو. في اليوبنتو فما زوز انواع تاع سيستم ديكسبلوطاسيون، فما السيرفر وفما ديسكتوب. ديسكتوب معناها فيه ان ايكران، فيه نجم نحرك السوري، فيه ديسكتوب فون ديكران، ايكران كيما هكا السوري تتحرك. في السيرفر السوري ما تتحركش، تخدم كان بالانفيت دو كوموند، فيه كان كونسول. نجي لهنا باش نلقى تو باش نعمل داونلود، باش نلقى لي فيرسيون جدد. باش نلقى في الفان، انا ما حاجيش بالفان كالعادة. نكتب يوبنتو 18 داونلود، وندخل لازمني نثبت اسكو انا في السيت اوفيسيال او لا. في السيت اوفيسيال شوف لهنا ديما في الفان، لهنا تو تعدي الفان ما حشتيش بيه انا الفان. دونك نكتب اولد فيرسيون. حبيت ندخل معكم لهنا باش تشوفوا كيفاش برك 18 ولا يوبنتو اولد فيرسيون. توا فما الفيرسيون 20، علاش نخدم بها الفيرسيون هذه. في شو اسمه في اليوبنتو في لي سيستيم الكل نخدمو بهم في الريزو لي سيستيم ديكسبلوطاسيون، نمشي ديما الفيرسيون ستابل. فيرسيون ستابل هي 18. باش نمشي ل 18 فيرسيون ستابل نتاع 18 باش نقرص داونلود. تاك يوبنتو 18. نحنا باش نستعملو الديسكتوب ايماج.
شفتها لهنا فما الديسكتوب فما السيرفر. انا باش نحققو هذا باش كليكي جوست دي كليك. ما تخافوش اني نتيليشارجي كي توفا التيليشارجمون تاعها نمشيو نعملو لها ثبت ديما بوين زو. باهي شفنا في الفيديو هذه شفنا كيفاش نعملو كرياسيون دون ماشين فيرتوال في وسط الفيرتوال بوكس. عملنا الكرياسيون تاعها، عطيناها الرام تاعها، عطيناها الديسك دور نتاعها، عطيناها كل شيء، حضرنا بلغة أخرى الماتريال نتاعنا. من بعد مشينا بلغة أخرى كان مشيت شريت سي دي دو فورماتاج اللي هو اليوبنتو نتاعي، مشيت تيليشارجيتو تيليشارجا حاضر. في الفيديو اللي من بعد هذه باش نشوفو كيفاش باش نانستالو اكل ايزور تيليشارجيناه تاعو في وسط الماكينة هذه باش نفرمتوها باش تحلينا. À la vidéo prochaine. Merci pour votre attention.